لطفولتك كيف كانت؟ ما بحب احكي فيهم، ما بحب اتذكرهم. بشعة كانت طفولتك؟ كانوا جهنم. كأنه جهنم. بسبب الام ولا البي اكثر؟ بي. كان قاسي يضربك؟ كان يضربك؟ ليه كان يضربك؟ كان بيحبني. كان معتبر انه انت مش بنته؟ كان معتبر انه امك حملت فيكي من غير رجل، كان يضربك كثير؟ بس تعرضتي لتحرش جنسي؟ طبعا، وامي طلعت حكت انه قالت هيدا الشيء مزبوط لانه شافت بعيونها. امك شافت بعيونها انه تم التحرش فيكي؟ وخيي احمد جاب السكينة كان بده يقتله لبيك. كان صغير بس قلت له لا please. قد ايه كان عمرك انجي؟ بين 13 و 14. اغتصبك ولا تحرش فيكي بس؟ تحرش بس. ليه هيك؟ ايه؟ لانه انا بنت حلوة وسكسيه، وانا بحب حلمي كون فنانة استعراضيه. يعني انت عم تقولي هيك اي بنت حلوة وسكسيه يلا طب لا لا، مش اي وحده. اليوم انا عندي شيء ما حدا عنده يعني. معك. صراحة غميت، انا كنت على الكنبة وغميت، فسالوني قالوا لي رب العالمين عم بيقول لك انه شو طلبك من الحياة؟ بقول لهم انا طلبي الطهارة، بدي اتطهر، بدي شيء ريحه ربنا اتطهر. بفتح عيوني بلاقي اسم رب العالمين على ايدي واسم اسم سيدنا محمد بعيوني. انت شفتي منام يعني حلمتي بهيدا الامر؟ لا حقيقة انا كنت مخطوفه. كنتي مخطفك؟ كفارة عبادة الشيطان. عبدة الشيطان؟ في مجموعة اسمها عبدة الشيطان خطفتك؟ ايه. شو بدهم منك عبدي الشيطان؟ مؤامرة ضد أدهم نابلسي وضدي. ليه؟ بدهم ينزعوا له صيته. ليه؟ ليه برأيك؟ بدهم يأذوه لأنه هو بربه. وهوليك كفار. هن كفار. هلا هون الوش مورم لانه كله مضروب ابر اذابه. هلا دوبنا كل شي filler، وبعد 10 ايام رح ترجعي تيجي لعندي. رح عند حليمة كل وقت عم جولان. ايه. حط شوي من هون، مش هون، دكتور معدله هون، هون كله كان filler. سألوه حتى كنت لا لا يا guys انا مش فصحانه. كله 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 filler، هذا كله filler. هلا بدنا ندوبه، بس ندوبه حتى الجلسة الجاية كمان بدنا ندوب.